عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا يوتيوب channel تعزبتي كما يتصنحوا نزقوان زدلنا يم زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركتبوا لحبريتاتات نابيتم مستعانو أقدموا ملغسي دما نوتيفيكيشن نخبت حكم زيناتات بوان نختكاتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع يترسعون إيران أبحال تقاومو تحيلا كم زلا تقليتو نايزمو تسابات كترون وسيخلهم حالتات ستتا حال سقومت موسادون كتيلا مالو تقاومو زحيلهم منفساو مراح إيران آياتولا علي هاميلي نابهراو ناي تلفزيون تابع بمقراب حالتات ستتا سقومت نخوصدون كبت مسارحتات كي ترفو نختقامون تزاز محلافهم تحبير لهم نزي تقاومو كمت دقف زقالات ست إسرائيل بوغنام كتسلولو دفو منغست إيران كي عالوهم دوكي تبلو نابلت تركبالام اتو قداي أبز تقاددلو أبز حجئوان أمريكاون نزي تقاومو كمت دقف ناقلت تركبالام اتخونتات نخف أبز خدلو اوان حجي أب إيران قلقالوت إنترنت مولو بمولو تقاريت ومهلاو تقليت لهم مرخب تحفاشات كم زحبرهم إيران أبزل على هزباو تقاومو تحيلا قتسيلا مهلاو قليت أنا لهم ازي بنا إيكونومي زغبابز جمرم تقاومو حجي ملكو عقيرو نابناي بوليتيكا وحدوتات كم زعبي عملخيتنا لهم منقست إيران قلقالوت إنترنت مولو بمولو عطيو زلو خينو مرخب تحفاشات أب إيران تايكير كم زولون مفلات تشاقيران كم زلو يقلت ألوم ازي بنهر واقاتات ستل على تقاومو حج دما موتنا آياتولا موتن منقست إيران نابزبل بوليتيكا وتقاومو كم زمرحم زترخب حبريتا يملكتالوم أجانس فرانس بريس إيران نيوز توكيسو خم تصبصبون تداخوينو اتتقاومو نابسلا سن حموشن قند ختماتات تهاجر لحيخولوم كابزياتن وشت دما وانا كتمات إيران حويسوم أبستفلالي خوابيتات تقاومو كم زحايلة تحبير لهم ناي منقست إيران بهراو ناي تلفزيون تابع كم زحبروم ناي زموت سبات بزح دما 10 تخلتبت يحير كبالوم نتوموتي عمزت بزبل دمام اتمع خنزينة تسويع ومالوم ازوم عمز انياتات بحيتات اتتات قتيل مالو بزبليم بهراونا إيران تلفزيون تابع قليت زولوم بتخالي وقن دما مدبرو أمريكا زقبرة تكال تتباق سباو مسلات زخونم هيرانا كم زتصبصبون تداخوينو انتو واحد كساب حجة 58 سبات بحيلتات اتتات بطيت تقتيلو ميلولوم كابتوم زموتو 4 تاون تقولعو كم زركبومون أرقاقيت قبل ريبورتاو تير كبالوم اتزتبقس تقاومو حيالو سعيبوم منقست إيران أبزوتو مقلتي نايدق أكالات شرحي قبل قليت والوم آياتولا علي كاميلي تمال مشت اب تلفزيون إيران قريبوم مدرس ميعمالو لعلوي مراح إيران زخونو آياتولا علي كاميلي اب بهراو تلفزيون قريبوم اب زسمعو مدرم اب تيران تايمز قال بقال كم زتتصبصبن ازناي حزب تقاومو يكونن ازي بصلاتنا زتقنابر خويناتي قبل قليت اموالو أمريكان منغست إسرائيلن ገንዘብ زعسبوم عصباتيوم ناب غورنتات وصيوم زبلتو مراحي حالتات ጸጥታ ኢራን ናይ ሃገር ድሕንነት ንምሕላው ኣላይ ስጉምትን ክወስዱ ትእዛዝ ሕሊፍ ኣለኹም ባሎሙን ተገሊጽሎም እስራኤል ኣብ ኢራን ዝተወልዐና ዓብ ስዒቡ ዝተሰማዕ ሓጎስ ኣይሓበትን ታይምስ ኦፍ እስራኤል ከም ዝጸብጸቦ እንተኮይኑ ቀዳማይ ሚኒስተር ቤንያሚን ነታንያሁ ንካቢኔኦም ኣብ ዝሃብዎ ቃል ኣብ ኢራን ዝተፈጥረ ናዕቢ ኣብ ልዕሊ እስራኤል ዝህልዎ ጽልዋ ከም ዘቕልል ገሊጾም ኣለዉ ኔታንያሁ ኣብ ናይ ቪድዮ መልእኽቶም ከም ዝበልዎም መንግስቲ ኢራን ንግብረ ሽበራ ብዘውዕሎ ገንዘብ ምኽንያት ህዝቡ ጠምያሎም ንዕዘቦ ዘለና ተቃውሞ ናይ ናጽነት ብርሃን እዩ ህዝቢ إسرائيل أبغون حزب إيران دو كبليوم تقاومهم كتسلو دو كيتبلو كبلو تسمع مالهم أمريكا بوغنا نز تقاوم كم تدقفهم جاليس أتركبالام إيران سلموا سلفنياتات انتدا قتيلام أمريكا سقوم تخطو السريا كبلون دونالد ترامب هتنكيغلهم بريزيدنت ترامب أب إيران زتخيل تقاوم سعيبهم هو شدش سبات زحاتت متنقطعو تيلهم ترامب محبرا مرخبي ترو سوشال أبزابو مقلتي إيران سلموا سلفنياتات مقتال انتقتيلام أمريكا سبات نمدحان سقوم تخطو السريا للهم أتا بريزيدنت نزمت انقطع ذهبم أبستفلالي ختمتات إيران زتبقس تقاومهم حمشاي معالت محازوب بمتكاسيوم مزمة دايزي وهب قال صحف قديات وصا أمريكا از تقاومو نعامتات زتنحى هزبا وقطاعا زنصبارق مخان قليصلهم بتوساخ منغست إيران أب كندي حيل إلكتريكن ماين حرشان هزبي مسرتو أقلقلو زب أبلع أمريكا نزقبر قبر شبرا وتكبارات زدقف $1 بليون كوفر كم زتنحى قليصلهم دحرمة انقطاع ترامب وانا صحف بيت مخراقر أو دحننت إيران زخونم علي راجيني بوغنم أمريكان إسرائيل نتهزبا وتقاومو ندادي هبو كم زلوا قليصلهم وسيخو دما ترامب أوشتاو قداتنا إيدون تأتيوم ملو تزوبا كم زي رقاقعن ربحتات أمريكا كم زقودلن كفلت إقبا كبلات انكيقلهم أب مور داتام أب إيران زلو خونتات أزي تغيرو خوينو أبزغت زلوان أمريكان إسرائيل تخونتات بهانكو تايتصبا يوالا قواتلوان منغست إيرانغن بغليلو إيدو كم زي هبن نحيل سقومتي كحيل كم زخلن إناتا قلت إيركبالهم نيموت تقصر أبز زيادلو لهم حمشي معالتا أبزغت زلوان دمام تقاومتات حيلو قتيل إيركبالهم
نابتخالي زينا مسنسجر حيلتات منجست صومال مساقرا ومشارقتهم بمخان استا 3 عطوات الشباب امد قاعد خمس قتلوا قليتهم منستري مكلخالة هاجر عبدوبا مبرا كتما جابار غودانم بزتفصم متقعت نفرتي 29 عطوات الشباب كم تقتلون نشبراو متقعتي زعلم مخاين اطوارون كم زعنون قليتلهم مع خزينا رويترز خمس حبرهم ات منستري امر بحبريتو ابزابو مغلص بمتقاس ابتلعل تجوجل استفصم متقعتي منتهم زي تفلتوا هاجراوያን مشارختي كم تساتفون ابقال سانصار غبر شبران زغبر ودغف كم زمسكنمون حبيرلهم نتي ابتا هاجر زنقاسقا سعطو غجلن ممكات كم استفلالي هاجر زمصو وتادرات اب صومال بحاليت حبرت افريكا كوافرون كلهم امريكان كالوت معربوያን هاجرات دمام دبدان نفرت حويسو زتفلالي عينت دغفنها بقصيلن يركبام بفلي امريكا بلعل نبرت نايت غجلم مرحتن عطقاتن بتدغاغامي متقعت نفرت بمكيادات فلتم الشباب كاب كتشعن شوعاتن جميرو نعبخ كايد صنح خوينو نتبعلم درجه زدغف منግስት صومال نموداق بصنع حق شريعه زمرح ممحدار نمقام زسرح غجله مخاني يقلصم مس عالماو غجله القاعده متسار كم زلو زنغرو للشباب اب عالم كاب زفرحو غبره شبراوያን غجلታት اتحاد مخاني يقلصم نابتخالي زينا مسنسجر حزب تግራይ بزمرطو መንግስት ከመሐዳር አለዎም ጊዜያው መሐዳርና ተባለ ከቀጽል የብሉን ክብል ኢታማጆር ሹም ነበር ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ጀነራል ሳሞራያኑስ ገሊጹም ጀነራል ሳሞራያኑስ እዝዝ ገለጸ አሁን ለኩነታት ፖለቲካ ትግራይ አመልኪቱ ምስ ጋዜጣ ወጋሕታ አብዝ ገበሩ ቃል መሕትቲው ህዝብ ትግራይ መራሕዩ ከመረጽ አለወ ጥራሕ ደይኮነስ በዝመረጾ መሐዳሪ ክነብር ክኽእል አለዎም ጊዜያው መንግስትና ተባለ ከቀጽል የብሉን ዝበለት ጀነራል እዝክ ኸውን ተኾይኑ ድማ መረጻ ክግበር ህዝብ በዝመረጾም حدار كمرحنا لويلو جنرال سامورا مرص حق منغستاو مسل حزبي كم زخونه بمتقاسم ودبات تساتفتن تواددرتن ازي تزي تغيرولن مرص ايلن مبال غنا صر حق منغستيو فتحاو دما يكونن كبل تزاريبوم اب تግራይ ዘለው ጊዜያው መንግስት ድማ ያአክል ህዝብ ትግራይ በዝመረጾ ይመሐደር ክብል አለዎም ክብል ይለድማ ተስፋ ይገብር ዝበለት ጀነራል እዚ ድማ ኩሎም اب ትግራይ ዘለው ፖለቲከኛታቱን ከድግፉ አለዎም መረጻ ከም ሓደ መዳረደር ጌርካ ሙሳድ ገን ለካ አይኮነን ክብል ሓቢርሎም ህዝብ ትግራይ ክሳብ ሕጂ አፌደራል وكلنا كم زيبلو بمزخخار كمرصن افيدرال توكل اكال كغبرن كم زلو وز تقست جنرال ابيت مخر فيدريشن كمون كالوت تكالات وكلت كهلو ناي بعلم محدرت كمرصن يغبا كبلا فليطلام نابتناي موداتا زينا مسنسجر بسنكي وديت صلاتنا زساني افدغ بحرن مركاب اتني حج ولدو نرسو كدالالو وكبلوم جنرال ايثيوبيا تشومه ገመቹ ተዛሪቦም ኢትዮጵያ ካብት ተፈጠራት ሒዛ መሳፍ ደገ በሐር ከም ዝተፈጥረት መሰኻኽር ዘይድ ሊዮ ፀሐይ ዝሞቀ ሐቅን ምኻኑ ዓለም ዝፈልጠይ ክብል ተሰሚዕም አለው ዋና ዳይሬክተር ናይ ወፃ ዝምድናታት ወታደራው ምትሕግጋት ዝኾኑ ሚኒስትር ምክልኻል ጀነራል ተሾመ ገመቹ ኩሉ ዜጋ ነዚ ሐቂ ክርዱ አለው ክብል ተሐሳሲቦም አለው ኩሎም ኢትዮጵያውያን ተሐቅ ዋለው ዝበሉት እቶም ጀነራል ምክንያቱ አመድረኽ ዓለም መሳፍ ደገ በሐሪ ከምዝ ተፈጠርናን ከምን ነበረን ዘእምን መርትዖ በመቅራብ ንዓወትና ቁልፍ ጉዳይ ስለዝኾነ ይክብል ተሰሚዕም አለው ታሪኻውያን ጸላእትና ብጉጅለታት በመጥቃም ናይ ህለዋና ናይ ትንፋስና ናይ መጻ ኢትዮጵያ ዝውስን ዓቢ ጉዳይ ዝኾነ አፍ ደገ በሐሪ ከምዝ ገደፍዎ ክፍለጥ አለው ድማ ኢሎም ንዝሓለፉ 13 ዓመታት ብሰንኪ ዘይምህላው አፍ ደገ በሐሪ ከም ሃገር ብኢኮኖሚ ተሃሲና ተቀለዕነት ሰላም ጸጥታ አዚ ሰፊሕ ክብሉን ገሊጾም አለው አፍ ደገ بحري حجي حدا كاب هاجرو اجندات ኢትዮጵያ ምዃኑ ዝገለጹቶም ጀነራል ዝኾነ ወገን ካለ አጀንዳ ምዝ ጉዳይ በመለጣፍ ከደናገር እንተፈቲኑ እቱ ጉዳይ ናይ ሃገራው አጀንዳ ጉዳይ ምዃኑ ክንማጎት ይግባይሎም ጉዳይ አፍደገ በሐሪ ናይ ሓረስቶት ነጋዶን መንእስያትን ናይ ኩሉ ስለ ዝኾነ ሃገራው አጀንዳ አም ግንዛብ ንጡስ ተሳትፎ ምግባር ግቡ ይክብሉን ተሰሚዑም እቶም ጀነራል ብሰንኩ ዲ ታሪኻውያን ጸላእትና ዝሳነ አፍደገ በሐር ንምርካብ እትሕጅ ዘሎ ወለዶም ንነብሱ ከደላሎ ብዝብል ብምጽዋዕ መግለጽዮም ዛዚሞም አለው امباركس كبرات تعذبتي نزوان زدلني حبريتان زمسل نيرو بخالي زين اسكع نرخب سلام